سلام. السلام عليكم. السلام عليكم. مرحبا. شرفنا بالاسم الكريم. الاسم ديالي احمد من مدينة القنيطره. المهنه؟ Commerce libre. Commerce libre. من النوع ديال التجاره؟ كندير ال commerce، كيصيفط لي الاب ديالي سلعه من ايطاليا كنبيعها. كتبيع في هذا الشيء القديم اللي كيجي من ايطاليا؟ لا لا، ماشي هذا ال domaine هذا. من domaine؟ ملابس. ملابس. اه. مزيان، وايطاليا مشهورة في ايطاليا مشهورة modéliste. جبتي لنا اليوم؟ جبت لكم واحد الخنجر ما يسمى بالسبل، من مدينة واحد البلد تيقولوا لها القوقاز، تسمى بالقوقاز، جات ما بين اسيا واوروبا. شريف، شحال هادي باش خديتيه؟ جابو دابا الاب ديالي تقريبا شي 4 سنين بحال هكا، وبقى في الدار عندي. وشنو القصة ديالك معاه؟ بغيتي تبيعو غير جبتيه زعما تبيعو ولا؟ جيت نكتشف، خديت معلومات عليه الا كتاب نبيعو. واخا، مرحبا. المهم، اللي غادي نقول لك على هاد التحفة اللي جبتي، هي ما مصوباش باليد، هي كما تيقولوا مكوليه في un moule. ان انا شفتي الدار والوجه نفس la même chose، يعني ما منحوتاش باليد، هي مصوبه بواحد القالب كيعمروه بالحديد ولا la fonte ولا les mélanges وكيخرجوا هاد الموس هذا. اذا ما عرفوش الخبير قال لك هذا الشيء ولا ما قالولكش، لان هذا هو المهم. لا، ما قالش لي. يكون كان منحوت باليد غادي يكون عنده واحد القيمة وما غادي يكونش فحال الدار، فحال الوجه، فحال هكا. يعني هذا راه صناعي industriel كيتسمى، دير ال moule وتلوح وتبقى تجبد، دير ال moule تلوح، تصوب الالوفات. هكاك راه قطعه نادره. النظرية ديالك هي زوينة وفيها المنظر، ولكن القيمة ديالها على حسب التاريخ ديالها، على حسب الخدمة ديالها، ماشي شي قيمة كبيره. انا هو النظرية ديالي. ما مصايبش باليد. الناس هما عندهم ما يقولوا لك.